كاين في la participation ديال الكاف كاين خساره، ما كاينش ربح، خساره. في la conférence de presse ديال tout à l'heure دايرين، دابا نوضح لكم في الارقام شحال دخلنا وشحال خرجنا في la CAF. فهمتيني؟ حنا تنحاولوا كمسؤولين تنحاولوا نجيبوا عاوتاني des autres sponsors، des autres، وباش نحلوا هذه الازمة الماليه، ولكن لا خوف على الفريق المغربي. نعم، يعني كاين اللي كيقول على ان المشكل المادي انتم كفريق كتعلقوه على المجلس البلدي. لا، لا. لا، لان البارح سمعنا لا، لا. صراعات بين لا، ما كاين الحامل. لا لا، ماشي صراعات. الصراعات هذيك ما نتكلم عليهم دابا الان، حيت هذاك القانون هو اللي يعطي الكلمة ديالو. بمعنى القضية مشات المحكمه؟ هادشي المحكمه، bien sûr، القانون كان عطى الكلمة ديالو حيت والقذف وهذا مازال اخلاق، ما بغيتش نتكلم عليه. الاهم ما قديتوش تجيبوا الفلوس وكتقول على ان المجلس ما عطاكمش. جبنا اللي قدرنا عليها، ما يمكنناش نسميتو نجيبو اكثر من هذا الشيء، فهمتي؟ وتنحاولوا لحد الان، تنحاولوا باش نجيبوا مستثمرين جدد. الا شفتيو دابا المايو ديال الماس ما بقاتش معمر، فهمتيني؟ باقي له quelques سميتو quelques places اللي باقي له، فهمتيني؟ تنديروا مجهودات، ماشي ما تنديروش مجهودات، ولكن غالب الله الماس الحمد لله كبرات، ما بقاش بحال زمان. زمان كانت تدور الماس 700 800 مليون، دابا تدور 3 المليار pratiquement، يمكن اكثر، فهمتيني؟ غادي الماس كبرات. البارح الفريق ما كانش غادي يلعب حتى الحدود تقريبا. لا. شنو اللي خلاهم يجيو؟ لا، تكلمت انا مع اللاعبين بتاعي، تكلمت معاهم. يعني كاين اللي قال حتى تدخل في شباط عاد لا. جاو. لا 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 لا، لا، غلط. تكلمت مع اللاعبين وهما بغاو وعد عند الرئيس، وعدتهم بان انت ولا المجلس؟ انا رئيس. يلا هو. انا رئيس الفريق، تكلمت مع اربعة ولا خمسة اللاعبين وقلت لهم ماشي هاد الثلاث، الاسبوع الجاي، الثلاث الجاي طبعا نعطيهم le chèque ديال la coupe pétrole، فهمتيني؟ اللي تي ب 30000 درهم الواحد. قالوا لي واش هذا وعد الرئيس؟ حيت تعرفوا عندي انا كلمة واحده، ما عنديش جوج، وكنعرف نبيع ال veste اللي عليا ونخلص اللعيبيه ديالي، هادشي تعرفوا. قال لك منين وعدتني انت؟ اسيدي بسم الله، دخلوا باش يعملوا الماتش ديالهم.